السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ علي كولو، حياك الله. أتشرف بمعرفتك. أنا من قرية مخرم التحتاني بريف حمص الشرقي. قريتنا طبعا هي نصها من الكرد. عدد سكان القرية 5000 نسمة. يعني أنا أذكر لك من العائلات اللي من اللي الكردية فيها، بيت الفاضل، بيت مصطفى، بيت إبراهيم، بيت رحمون، وبيت المحمد، وعائلات أخرى في القرية كردية. طبعا لا نتكلم الكردية، ولكن نعتز بأصولنا الكردية. نحن من قبيلة الداسنية، اعتمادنا على الزراعة، و يعني في من سكان القرية حاصلين على شهادات عليا، بالإضافة إلى يعني يعمل سكان القرية بموظفين في الخدمات. تحية لك ولكل أخوتنا الكرد الناطقين بالكردية وغير الناطقين، وتحياتي لكم وتشرفنا فيكم.